السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع قناة الحياة، حبينا نسقسوك على واحد bijouterie راهو داير صدى واللي هو بابا بلال، est-ce que تعرفوا، est-ce que ما تعرفوش؟ وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وش نقول لكم؟ نحييكم من هذا المنبر ونحيي 45 مليون جزائري. اما فيما يخص بابا بلال، وش نقول لك يا خويا؟ وراس هذا اللي راك تشوف فيه غير الناس ملاح، والذهب تاعو يعني وش نقول لك في المستوى. انا كل ما نروح نتهلا فيه. و est-ce que هذه تاع مملكة الزواولة كاينة منها ولا غير يهضروا؟ معقول، مملكة زواولة وراهم الناس كاع يعرفوه. انا انسان ضل عنده يا خويا، وش نقول لك؟ يتهلا. يتهلا يتهلا. ما شاء الله. قضية يتهلا يتهلا. ما شاء الله ما شاء الله. من هذا المنبر نعطوا لك تحية كبيرة بابا بلال، وان شاء الله دائما le succès ودائما حاجة جديدة ان شاء الله باذن الله. تحية، يرحم بابك، تحية لدارنا برك. مش من تحية، نهضروا على العادة بابا بلال. تحية دار خلاص c'est bon، بابا بلال يعطيك الصحة. صحة بابا بلال، bye bye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الزميل تاعنا وجميع المتابعين مجوهرات بابا بلال على جميع مواقع التواصل الاجتماعي، ابتداء من الصفحة الرسمية على الفيسبوك بيع مجوهرات محلي مستورد بابا بلال، انستغرام بابا بلال، قناتكم مملكة زواولة على اليوتيوب، وكينج بابا بلال على التيك توك كما ظاهر على الصورة. خوتنا احبابنا، ذهبك زينة وخزينة، خطيك من الكوزينة، راجلك يبدلك بوحدة زوينة. جبنا لكم des bracelets في الطانك esclave، حاجة روعة خوتنا. الصغير فيه 16 غرام فاصل 15، والكبير فيه 21 غرام فاصل 19. وين راهو هذا اللي فيه 21 ولا هذا اللي فيه 16؟ هيا بيناتنا وراه. هيا نعطيكم الاسعار خاوتنا. تاع 16 غرام فاصل 15 ديال 930 غرام، 15 مليون و20 الف، وتاع 21 غرام في 950 غرام يطيح 20 مليون و800. العريض هو الخفيف 16.15. هالي هالي، جبنا لكم كذلك bracelet هذا ايطالي في المستعمل بسعر 980 الف غرام، الوزن تاعو 10 غرامات فاصل 47، السعر الإجمالي 10,260,000. الغبار والبرق وصناعة البرق. نذكركم بعنوان المحل، واقع بوسط مدينة بوليدة، باب دزاير، فوق la poste. اللي حاجة استفسار تواصلوا معنا على رقمين 0552 47 37 68، والرقم الثاني 0779 57 89 43. وفي نهاية الفيديو خوتنا أحبابنا، نطلب إن شاء الله من ربي سبحانه يرزقكم الصحة والعافية والكثير من مجوهرات بابا بلال. وفي نهاية الفيديو خوتنا، صلوا على النبي الحبيب الكريم عليه الصلاة والسلام، وملتقى في فيديو آخر خوتنا. ربي يحفظكم، الله يعطيكم خير على خير. تحياتنا، الغبار والبرق ساعة برق. السلام عليكم.